السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا رنا وقناتي رنا اشرف. النهارده هنجرب مع بعض مكرونه ايطاليانو الشرايط، وهنعمل مع بعض الوصفه بتاعتها المكتوبه على ظهر الباكت، الفوتوتشيني بفواكه البحر. يلا بينا نبتدي الوصفه بتاعتنا ونقول بسم الله ونشوف مقاديرنا ايه. بس قبل ما نبتدي، لو انتي لسه ما اشتركتيش في قناتي اشتركي يلا وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد نعمله بامر الله. اول حاجه عندي نوت، هو زي ما هو ما قايل لنا على الباكت من ورا ان احنا هنسلق الكيس المكرونه بتاعنا. هنسلق عادي بالطريقه العاديه، هنغلي الميه وبعد كده هنحط الملح وهنحط المكرونه بتاعتنا. تمام، هسلق المكرونه ونجيب بقيه المكونات. مكونات الوصفه بتاعتنا: عندي بصلايه مفرومه او مبشوره على حسب ما انتي ما تفضلي، عندي سبيت، وعندي جمبري متقشر، وعندي جندفلي. الجندفلي بتاعي انا بحب اديله يعني ايه تشويحه كده الاول على السريع، عشان خاطر قبل ما احطه في المكرونه لو في واحده قلبها فيه رمل او طين او الكلام ده ما تبوظليش الوصفه، فانا اديته تشويحه على السريع. تمام، وبقى شكله بالمنظر دوت. فصصت منه حبه وحبه سبتهم بالقشر. عندي صويا صوص، وعندي زيت زيتون، وكمان عندي معلقتين من صلصة الطماطم وتوم مفروم اللي احنا كنا مفرزينه سوا، وعندي فلفل حامي، وعندي فلفل قبي او فلفل رومي. تقدري طبعا تستخدمي فلفل الوان لو متوفر عندك. يلا بينا نشوف هنعمل الوصفة ازاي. اول حاجة جبت الطاسة بتاعتي حطيتها على النار لغاية لما سخنت، وبعد كده هبتدي ان انا احط الزيت بتاعي، زيت الزيتون، وطبعا الزيت مش هسيبه يسخن، وهحط البصل بتاعي على طول. هفضل اقلب بقى في البصل بتاعي لغايه لما يبتدي ياخد اللون الاصفر. في نفس الوقت المكرونه بتاعتي بتتسلق اهي على النار. البصل بتاعي اهو دبل خالص وبدا ياخد اللون الاصفر على خفيف. هنزل دلوقتي بالثوم بتاعي. خلاص كده الثوم اخد تشويحه مع البصل. هنزل بقى اول حاجه دلوقتي بالسبيت بتاعي لان هو اكتر حاجه بتاخد سوا. هشوحه كده لمده دقيقه او حاجه، وبعد كده هنزل بالجمبري بتاعي. خلاص عدى دقيقتين كمان مش دقيقه. هنزل بقى دلوقتي بالجمبري لغايه بس ما يغير لونه، وبعد كده هنزل بالجندفلي اهو. طبعا عشان الوك سخنه والحاجه اللي احنا فيها البصل والثوم والسبيت سخن، فساعد ان هو ياخد لون بسرعه. خلاص الجمبري غير لونه. هنزل دلوقتي بالجندفلي بتاعي. هنزل دلوقتي بمعلقتين من الصويا صوص، معلقتين كبار من اللي احنا بناكل بيها، وبعد كده هنزل بالفلفل وصلصه الطماطم. هنحط بقى دلوقتي ملح، وهنراعي ان احنا حاطين صويا صوص. الصويا صوص بيبقى فيه ملح. وهنحط فلفل اسود، وهننزل بالمكرونه بتاعتنا الشرايط او الفوتوتشيني. ونقلب كده كويس ونسيبها لمده دقيقتين على النار، ونقدمها. المكرونه بتاعتي بعد ما غرفتها زينتها كده بس برشه من البصل الاخضر. هندوق بقى دلوقتي الطعم مع بعض سوا واقول لكم رايي فيه. منتهى الصراحه الوصفه بتاعتهم حلوه، والمكرونه ايه اخبارها. هنقول كل حاجه مع بعض.
المكرونه تحفه، كنوع مكرونه كويسه جدا جدا يعني. عايز اقول لكم كمان وانا بسلقها ما نزلتش نشا، يعني ممكن حاجه بسيطه جدا. الوصفه تحفه، مقاديرها سهله بسيطه سريعه، ما بتاخدش حاجه، يعني يعتبر في حله واحده. اتمنى تجربوها وتقولوا لي انتوا كمان رايكم ايه. نتقابل باذن الله في منتج جديد، نجرب تجربه جديده وفي وصفه جديده، واقول لكم باي باي.